السلام عليكم واهلا بكم من جديد ويانا بمثلث برمودا بشرح مادة internal medicine، وتحديدا شرح مادة practical medicine لطلابنا طلاب جامعة العميد. practical medicine انه شلون تحديدا الهيستوري تيكينج. اليوم الهيستوري او محاضرتنا تحكي عن الهيستوري تيكينج اوف كوف، انه احكي انه شلون اخذ هيستوري من بيشنت او من مريض عنده او التشيك كومبلين مالته هي كوف. شلون اسئله او شلون اخذ هذا الهيستوري؟ اولا اسئله عن الاونست والديوريشن مالت هذا الكوف، ايش قد صار له. شلون اسال عن الاونست والديوريشن؟ اقول له ايش قد صار له. تمام، هاي بما تفيدنا هاي ايش قد صار له او الديوريشن او الاونست، تفيدنا انه حتى نحدد الكيوت او سب كيوت او كرونيك، حتى نحدد هذا الكوف كيوت او سب كيوت او كرونيك. اذا كان صار له هذا الكف اقل من 3 اسابيع فهذا كيوت، واذا من 3 إلى 8 أسابيع هذا سب كيوت، واذا كان اكثر من 8 أسابيع فهذا كرونيك كف. حلو، شنو اللي ممكن يسبب لنا الكيوت كف اللي هو اقل من 3 أسابيع؟ ممكن الاسباب مالته هاي اللي بالازرق، ممكن انفكشن مثلا فايرال او فايرال انفكشن، وممكن يكون اكيوت برونكايتس هاي كانفكشن، ممكن نون انفكشن هاي بسبب برودة، لما تبرد حيل راح يصير عندك اكيوت كاف. حلو، ممكن سب كيوت اللي هو قلنا من 3 إلى 8 أسابيع، والاسباب مالته ممكن ميديكيشن، واحد امثلته اللي اي سي انهبيترز. الاي سي انهبيترز هاي انتي هايبرتنسيف دراجز، هاي يستخدمونها حتى نقلل الضغط، وهاي ممكن لما تاخذها احد السايد افكت مالته ممكن يكون سب كيوت كاف او كاف بشكل عام. ثالثا الكرونيك كاف، هذا يكون باكثر من الفتره مالته اكثر من 8 اسابيع صار له. تمام، ممكن احد الاسباب مالته الازمه والجيرد اللي هو جاستروسوفيجيال ريفلكس ديزيز، وكذلك ممكن الاي سي انهبيترز تسوي لنا كرونيك كاف. هسه حددنا الاونست والديوريشن مالته ايش قد صار له، حددناه اكيوت او سب كيوت او كرونيك. هاي سب كيوت تقريبا هيك الغيها، اكيوت او كرونيك. قلنا الكيوت هاي ممكن الاسباب مالته انفكشن، نون انفكشن ممكن فايرال، واكيوت برونكايتس، ونون انفكشن ممكن بالكولد، والكرونيك ممكن يكون اي سي انهبيترز وازمه وجيرد. هذا كذلك مثل ما ذكرت بالفيديو مال دياريا، كل شيء بالازرق مكتوب. هذا أمثلة توضيحية إنه الأمراض اللي ممكن ترافق هاي الحالة أو هذا العرض. فهذا الشيء حاليا كهيستوري كتيكينج هيستوري ما مطلوب، ما مطالبين به أصلا. تمام، بس هو هيك للتوضيح. تمام، بعد شيء عليه من أسئلة أبو الكف، أسئلة عن الكاركتر، طبيعة الكف مالته شنو طبيعته؟ دراي، يابسة، برودكتيف انه يكون وياها سبيوتم. تمام، لو بينفول وياه ألم، لو بدون ألم. هسه شلون اسال عن الكاركتر؟ دراي، جافة، برودكتيف وياه يعني سبيوتم لو لا، بينفول بها ألم لو بدون ألم. تمام، اذا كانت ناشفه هيك يابسه مثل ما نقول احنا، ممكن يكون بسبب البرد، او ممكن جيرد اللي هي جاستروسوفيجيال ريفلكس ديزيز. ممكن البرودكتيف ممكن يا سبيوت اللي هو سبيوتم، ما يتعلق بالسبيوتم. وهاي الاسباب سبيوتم ممكن يكون سموك او انفكشن ممكن يكون بالبرونكايتس، اللي هو برونكايتس التهاب القصبات الهوائيه، ممكن برونكايتس، وممكن نيمونيا، والنيمونيا هاي ممكن ويا السبيوتم يجي بلاد. تمام، ممكن ويا السبيوتم يجي بلاد. فهسه البرودكتيف له علاقه بالسبيوتم، له علاقه بالسبيوتم، برودكتيف له علاقه بالسبيوتم. ممكن شنو الحالات اللي ممكن يطلع كف وياها سبيوتم؟ ممكن سموكينج التدخين، وبالانفكشن بالبرونكايتس التهاب القصبات، وممكن بالنيمونيا سبيوتم ويا سبيوتم يكون بلاد اكو. وكذلك اكو هذول الحالات مثلا اللنج كانسر او بالمونري امبوليزم او فورين بودي او مايترال فالف ستينوسيس، هذول راح ويا الكف يطلع دم، كتله مال دم بدون سبيوتم فقط، يعني كف ويا بلاد. هذول اللنج كانسر والبالمونري امبوليزم والفورين بودي او مايترال فالف ستينوسيس، هذول ممكن وياهم ممكن يكون يرافق الكف فقط كتله مال دم تطلع ويا القحه. تمام، أو ممكن يكون بينفول يكون أحد طبيعة الكف إنه يكون مؤلم، وهاي ممكن يكون بسبب الكيوت برونكايتس والجيرد كذلك. فهسه الجيرد ممكن يكون ناشفة، وممكن يكون برودكتيف وياها يعني سبيوتم. تمام، وممكن تكون بينفول مؤلمة الجيرد.
او ممكن يكون بينلس بدون الم، وهذا ممكن بالكرونيك برونكايتس والازمه، بالالتهاب القصبات الهوائيه المزمن وبالازمه بالربو. هسه الكاركتر طبيعه الكف مالتك شنو؟ ناشفه، اسئله يابسه مو ناشفه يابسه، فهنا ممكن يكون بسبب الكولد والجيرت. وقلنا ممكن الا وياها سبيوتم وياها بلغم برودكتيف، يعني وياها بلغم زين. وممكن شنو الاسباب اللي ممكن يسوي لنا بلغم؟ ممكن سموكينج وانفكشن ونيمونيا. النيمونيا يطلع وياها ويا السبيوت القحه، ويطلع وياها سبيوتم، والسبيوتم يطلع وياه بلاد، هاي معناها نيمونيا او تي بي. تمام. زين بينفول هذا القحه مالتك مؤلمه، يعني اكو وياها الم، فهذا ممكن يكون كيوت برونكايتس او جيرد. زين اذا القحه مالتك لا دراي ولا وياها سبيوتم، تمام، يعني هي قحه طبيعيه لكن وما وياها الم، فهنا ممكن يكون كرونيك برونكايتس او ازمه. بعد اسئله عن التايمينج او الفريكوانسي. التايمينج والفريكوانسي مو او تايمينج والفريكوانسي، يعني يمتى اكثر شيء وش كم مره يعني تبقى يعني واحد تقريبا ياخذ له دقيقتين هو مستمر على قحه واحده جره واحده. فهنا ممكن يكون ناتشرال و early morning. ناتشرال انه بالليل، وايرلي مورنينج الصباح. ناتشرال ممكن يكون سبب ازمه وجيرد وليفت فنتريكولار فيلر. اما اذا كان بالصباح early بالصباح يعني مبكرا كلش، هذا ممكن يكون كرونيك برونكايتس. فهسه سالنا عن الكاركتر مالته، طبيعته يابسه قحتك، برودكتيف اكو وياها بلغم، توجعك يعني صدرك هم يوجعك لما تقح، زين لو ما يوجعك. تمام. اسئله بعد عن التايمينج والفريكوانسي. زين هاي القحه مالتك تشتد عليك بالليل لو بالصباح كلش؟ اذا بالليل ممكن ازمه وجيرت، وهذا قلنا انه هذا الازرق كله ما مطلوب، فقط للتوضيح. فاسئله انه التايمينج والفريكوانسي القحه مالتك تشتد عليك بالليل لو بالصباح. تمام. بعد عليه اسئله على الريليفينج فاكتور انه شغلات تخفف من القحه هاي. ممكن يكون ميديكيشنز، اكو فد علاجات تاخذها تخفف لنا، تاخذها وتخفف عندك هاي القحه. والبوزيشن، شنو الوضعيات اللي ممكن مثلا تقعد تقوم نايم تخفف لنا هاي القحه مالتك. بعد اجريفيتنج فاكتور، شغلات تزيد القحه وتهيج القحه عليك. ممكن الكولد البروده، ممكن البوزيشن، واحد لما يكون نايم، تمام، هذا ممكن تزداد عنده القحة، فهنا ممكن يكون سبب جيرت. او دست الغبار او التراب. هنا هذا الدست شلون يسوونه؟ ممكن راح لما يوصل لللنج وللقصبات الهوائية واللي ما موجود بها، ممكن يسوي لنا الرجيك رياكشن، يسوي لنا تفاعلات حساسية، فيسوي عنده كافنج. بعد البولن هاي اللقاحات خصوصا عند الاطفال، واي سي انهبيترز اللي قلنا انه هذول تصنيف او كلاس مال دراكس، يشتغل كانتي هايبرتنسيف، يقلل لنا الضغط. هاي ممكن تهيج لنا يسوي لنا كف. وممكن السموك والدخان، هذا ايضا يهيج لنا القحه خصوصا عند اهل الازمه. تمام. فهسه ريليفينج فاكتور شغلات تقلل لنا او تخفف لنا القحه مالتك. كان ممكن ميديكيشن، اقول له شنو العلاجات اللي تاخذها. اذا قال لك ممكن اخذ هيك علاج، اقول له شنو الميديكيشن اللي تاخذها تخفف لنا تخفف عندك هاي القحه. وشلون هم اكو بوزيشن، مثلا لما تكون قاعد او لما تكون نايم او لما تكون واقف تخف عندك لو تبقى نفس القحه. بعد اسئله عن جرافيتنج فاكتورز، شنو الشغلات تزود الكف مالتك؟ ممكن البروده تزودها. بعد البوزيشن، اذا خصوصا اذا كان نايم، هذا راح يزيد عنده الكف، وهذا ممكن يكون سبب جيرد. بعد اذا دست زين لما تستنشق غبار هم تقح تزداد قحه مالتك. انا يقول انه حساسيه عنده الرجيك رياكشنز، راح يسوي هذا الدست عفوا. واي سي انهبيترز، هاي قلنا تصنيف من الانتي هايبرتنسيف دراجز، تخفف لنا الضغط. هاي ممكن تكون احد السايد افكت مالته انه تسوي لنا كفنج. والبولين لقاحات، والسموك الدخان، هذا يسبب لنا يهيج لنا القحه خصوصا عند اهل الازمه والكرونيك برونكايتس. حلو. بعد علينا اسئله عن اسوشيتد سيمبتوم، شنو الاعراض اللي ترافق لنا او ترافق الكف مالتك، هذا القحه هاي مالتك ايش عندك وياها؟ تمام. شنو الاعراض اللي حسيت وياها خلال فتره هاي القحه؟ اكو سبيوتم، تمام، هيموبتسيس، هاي انه قحه وياها دم، خصوصا بالاكيوت والكرونيك برونكايتس والنيمونيا والتي بي. هيموبتسيس انه بلاد، كف زائد بلاد. تمام. بلاد زائده. هسه قل له اسوشيتد سيمبتوم اللي ويا القحه مالتك، شنو ايش عندك ويا القحه مالتك؟ شنو الاعراض اللي ظهرت ويا القحه مالتك؟ طلع وياها سبيوتم، هيموبتسيس انه القحه مالتك وياها دم، وممكن تكون اسباب اكيوت وكرونيك برونكايتس.
ونيمونيا وتي بي. زين هم اكو نيزل ديسشارج اللي هي الرشح، فيفر اكو فيفر وياها ممكن يكون تي بي، ليج اديما اكو صار عندك اديما بالبريزلياك، هذا ممكن اذا كان ليج اديما ممكن يكون ليفت فينتريكولار فيلر. زين هم صار عندك ويت لوس، انخفاض او نقص الوزن مالتك، وهنا ايضا ممكن يكون تي بي تيبركلوزز. الصوت مالته هذا راح انت تلاحظه تمام، او هو يقول لك انه خلال فتره انه صار عندي هورس فويس، انه هاي يقول احنا نقول بلاعيم او حنجرتي مطابقه هيك الصوت مالته، وهذا ممكن يكون سبب برونكايتس، خصوصا الكيوت والكولد البروده واللارنجياتس والتهاب الحنجره. وكذلك ممكن يكون نايت سويتنج، يعني انه بالليل يعرق، وهذا ممكن يكون بسبب انفكشنز وكرونيك ساينسايتس. حلو، هسه الاسوشيتد سيمبتوم شنو؟ associated symptom اللي ممكن تكون سيبيوتم ونايت سويتنج، وممكن يكون هيموبتيسيس انه كفو ويا بلد، ممكن يكون نيزل ديسشارج اللي هو رشح، فيفر، وليج اديما ممكن تكون بسبب الليفت فنتريكولار فيلر، والويت لوس ممكن يكون ايضا بسبب تيوبركلوسيس، وهورس فويس هذا الاهم تقريبا اهم الاسوشيتد سيمبتوم ويا الكف اللي ممكن يكون بسبب برونكايتس كرونيك وكيوت والكولد واللارنجايتس. بعد السيفيريتي مالته، الشده مالته تتداخل ويا العمل مالتك او شغلك او نشاطاتك اليوميه، يعني بحيث انه تقدر تروح لو ما تقدر، او مثلا فد عمل معين تقدر تسويه لو لا. بعد تمنعك من النوم، اذا منعتك من النوم خصوصا هاي ممكن تكون جيرد، بسبب الجيرد. هاي سالته عن الاسوشيتد سيمبتوم، وسالته عن السيفيريتي، وسالته واخذت هيستوري كامل عنه فيما يخص اعراضه، فيما يخص الكف. وشكرا لكم، وانتهت إلى هنا وتنتهي عشرتكم، وشكرا.